بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده احنا هنتكلم على موضوع الفريون وحقن الشورت احسن من الالفونيه او الرجينه زي ما ناس كتير بتقول عليها. ده فريون مصري سعره بيتراوح من يعني الكلام من جوه المصنع ان هو ب45 وهو بيتباع ب60 في الرينج ده. تمام. فاحنا النهارده لو جبنا كميه منه هنقدر نوفره بسعر قليل. دي حاجه. هنحتاج معاه بلف زي ده، البلف ده لوحده والكابل. تمام. هنبتدي ان احنا زي ما بنعمل بالالفونيا الجزء ده مثلا، دي بورده فيها شورت، هنبتدي نحط الفريون على الجنب ده.